Parmi tous les entiers supérieurs à 100, seuls 4 entiers peuvent être représentés par la somme des cubes de leurs chiffres. Par exemple, on a 153, نقدروا نكتبوا على 1 puissance 3 plus 5 à la puissance 3 plus 3 à la puissance 3. هاد لي نومبر كيتسموا دي نومبر دارمسترونغ. دونك غادي نحاولوا نكتبوا واحد لو بروغرام اون سي اللي كنقدروا نجمعوا منه كاع هادوك لي 4 نومبر دارمسترونغ. دونك ليدي ديال لي نومبر دارمسترونغ هي كناخذوا كل اليمون الاولاني كنديرو على puissance 3 et le deuxième élément كنديرو على puissance 3 plus le troisième élément à la puissance 3 et ainsi de suite. يعني comme l'idée de l'exercice 1 في TD1. وخاص هذيك لا somme اللي حسبت تكون égal هذاك لو نومبر exact. وعندنا هذوك لي نومبر دارمسترونغ كيكونوا supérieur à 100. يعني كاع هذوك لي نومبر اللي هما بادين من 100 للفوق هما نقدروا ندخلوهم ونديروا لو تيست بالنسبه لشكون هو لي نومبر دارمسترونغ وشكون اللي لا. وعندنا au maximum 4 nombres d'Armstrong. Donc كيفاش غادي ناخذ élément par élément في كل nombre غادي ندير la division entière sur 10 اللي غادي تعطيني comme un reste هو هذاك l'élément اللي غادي نقدر ندير ليه à la puissance. Par exemple هنا 3 à la puissance 3 5 à la puissance 3 plus 1 à la puissance 3. امتى غادي نقدر نحبس من هذيك لا بوكل وبيان هادوك لي زوبيراسيون جوسكا غادي نلقى ان a égale 0. دونك قبل ما غادي ندوزو لو بروغرام اون سي تو دابور بغيت نوضح لي ديفيرون ايتاب اللي غادي نقدروا نمروا منهم. دونك كيف ما قلنا هادوك لي نومبر دارمسترونغ كيكونوا من 100 للفوق وكاينين 4 نومبر دارمسترونغ. دونك غادي تكون عندي واحد لا بوكل غادي يكون فيها واحد لو كونديسيون اون فوا نسالي هادوك لي 4 نومبر دارمسترونغ ديالي غادي نخرج من وسط هذيك لا بوكل. دونك اول حاجه غادي ندير وسط من لا بوكل هي غادي نحسب هذيك لا صوم الاولانيه. غادي نيتيليزي لا بوكل اخرى يعني كيف ما ديجا درنا في ليكزارسيس بريسيدون اي ابري خاصني ندير واحد لو تيست. هذاك لو تيست هو اللي غادي يخليني نقول واش هذاك النومبر تاع نومبر دارمسترونغ او با. الا كان عندي ان نومبر دارمسترونغ خاصني ندير واحد لافيشاج يعني غادي نقول لهم ان هذا اي تاع نومبر دارمسترونغ اي ابري خاصني انكريمونتي واحد الكونت يعني واحد الفاريابل اللي غادي يحسب لي شحال من مره وصلت لهذاك النومبر دارمسترونغ اللي عندي في التوتال 4. في لو كود ديالي غادي ندير واحد الانكلود ديال studio.h اي mat.h. بالنسبه لmat.h حيت غادي نستعمل واحد الباو يعني واحد لا فونكسيون ديجا كاينه في مات اللي هي لا بويسونس. اي ابري غادي نديكلاري واحد الفاريابل a اللي غادي يبدا ليا من 100 اللي غادي يكون هو داك لو نومبر دارمسترونغ. ابري كيف ما قلنا غادي نستعملوا واحد لا بوك وغادي ندير في الكونديسيون وايل هذاك الفاريابل اللي كيحسب ليا مازال ما وصلش ليا ل4. دونك هنا باش نقدر نحسب هذيك لا صوم ديال كل اليمون بوحدها خاصني ندير واحد لا بوكل كيف ما في ليكزارسيس اللي فات. غادي ندير وايل هذاك النومبر a ديفيرون دو 0 ولكن لو بروبليم اللي غادي يوقع ليا انا ما بغيتش نبدل هذيك لا فالور دو a بغيت نبقى محتفظه عليها. دونك غادي نبدل واحد لا فاريابل وغادي نحط فيه يعني لحظيا واحد لا فالور ديال a وابري غادي نكمل لي زوبيراسيون وايل هذاك y ديفيرون دو 0 وغادي نبقى ناخذ الاليمون بار اليمون يعني لو ريست ديال لا ديفيزيون. ابري غادي ندير واحد الفاريابل اخر صوم بلس ايغال باو ديال ريست فيرغول 3 يعني هذاك لو ريست على بويسونس 3. وابري كندير y غروسوا y ديفيزي سور 10 وكنكمل عاوتاني هذيك لا بوكل حتى كنلقى ان y ايغال 0. دونك اون فوا كنخرج من هذيك لا بوكل الاولانيه دونك كنتحصل على هذيك لا صوم اللي حسبت. دونك هنا خاصني ندير واحد لو تيست. هذاك لو تيست هو اللي غيبين ليا واش هذاك لو نومبر اللي انا عندي واش ان نومبر دارمسترونغ او با. يعني غندير اف a ايغال هذيك الصوم غندير واحد لافيشاج يعني هذاك لو a est un nombre d'Armstrong. دونك هنا كيبان ليا الا ما احتفظتش ديجا في الاول على هذاك لو a دونك ما عنديش كيفاش نريكوبيريو لا فالور دو a. من ورا فاش غادي ندير واحد لافيشاج ديال ان هذاك est un nombre d'Armstrong اللي هو a. دونك خاصني ندير هذاك الكونتور هذاك الفاريابل خاصني ندير ليه بلس خاصني انكريمونتي اي على فان خاصني ندير a باش ندوز للدوزيام فالور ديال a حيت كنبدا انا ب a في الاول ايغالا 100. دونك الا رديتو البال اشاك فوا كندخل لا بوكل دو وايل كنعطي هذيك لا فالور a كنحطها في واحد الفاريابل اللي هو y اي ابري كندير عليه لو تيست اي لي زوبيراسيون جوسكا كنلقى ان y ايغالا 0. ولكن بالنسبه للصوم خاصني انيسياليزيها في 0 باش تكالكولي شاك اليمون لا صوم ديالو. اي دابا نقدر نزيد هذوك لي فاريابل اللي استعملت في البروغرام ديالي غنديكلاريهم الفوق كوم ريست و y و صوم اي واحد الفاريابل كونت غادي انيسياليزيه بزيرو باش يعطيني 4 فالور ديال نومبر دارمسترونغ. هذيك الانيسياليزاسيون ديال الكونت كتبقى على حساب شنو استعملته في الكونديسيون ديال لا بوكل دو وايل.
Alors بالنسبة l'exécution de le code عطاونا 4 nombres d'Armstrong بهاد la forme suivante. Donc c'est vrai. هنا تقدروا تسألوا ليش بالضبط استعملنا لا بوكل دو وايل وما استعملناش فور باغ اكزومبل. بالنسبه لا بوكل فور خاصها واحد لي نومبر اكزاكت، يعني كتعطيو هادوك لي نومبر اكزاكت لي شحال مره ممكن انها تبقى تدور. باغ كونطخ بالنسبه لدو وايل وبالنسبه لا بوكل وايل كتعطيوها غير دي كونديسيون، غادي تبقى دير هادوك لي انستركسيون جوسكا كيتحقق هذاك الكونديسيون كتخرج. دونك باش نقدروا نديروا واحد الكونكلوزيون بالنسبه لهاد ليكزارسيس، لا بوكل الاولانيه استعملناها باش نقدروا نحسبوا هادوك لي نومبر دامسترونغ، وبالنسبه لابوكل الثانيه اللي فيها وايل كنديروها باش نقدروا نحسبوا هذيك لا سوم ديال هادوك لي زيليمون اللي عندي في كل نومبر، يعني بالبويسونس ديالو، باش نقدر ندير واحد لو تيست على فان if a égale à 100 باش نقدر نقول واش s'il s'agit d'un nombre d'Armstrong ou pas. دونك انا في هذا لو بروغرام ما كندوموندي لوتيليزاتور يسيزي ليا حتى شي حاجه. دونك هذا لو بروغرام كندير واحد الكالكول دي تيست دي بوكل بلا ما نحتاج لوتيليزاتور.